المزمور 114. عند خروج إسرائيل من مصر وبيت يعقوب من شعب أعجما، كان يهوذا مقدسه وإسرائيل محل سلطانه. البحر رآه فهربا، الأردن رجع إلى خلف، الجبال قفزت مثل الكباش، والآكام مثل حملان الغنم. ما لك أيها البحر قد هربت، وما لك أيها الأردن قد رجعت إلى خلف، وما لكنا أيتها الجبال قد قفزتن مثل الكباش، وأيتها التلال مثل حملان الغنم. أيتها الأرض تزلزلي من قدام الرب، من قدام إله يعقوب. المحول الصخرة إلى غدران مياه، الصوانا إلى ينابيع مياه.